أنا قلت لم يبق شط إليه ترجع السفن، ولا مطار عليه يهبط الشجن. لا شيء إلا أمانينا تصبرنا، الحمد لله لا أهل ولا وطن. خذلت يا شام يا أمي ومرضعتي ومسقط الحب، ماذا يا ترى الثمن؟ إني لأخجل من أني بقيت على قيد الحياة وأمي لفها الكفن. بما التعلل قلبي صار ينكرني. سلم على الموت فيه العيش والسكن. وكيف أحيا وتحت الأرض أوردتي، وفي التراب من الأحباب لي مدن. وأين أذهب كل الأرض ترفضني وتزدريني، وكل الأرض تمتهن. ونحن من نحن؟ نحن الشمس فوقهم، ونحن ما نحن العين والأذن. كل الخرائط جزء من خريطتنا، فكيف تعلو على أسيادها الجبن؟ يا أيها الموت ما أحلاك من وطن، لمن أتاك شهيدا جرحه الوطن. ودعت غزة وقلبي في أزقتها، وذكرياتي وروحا عافها البدن. وصرت أشكو لربي ضيق دامعتي، عما بنفسي وما لا ينصف الحزن. كل الذين تأملنا بنصرتهم لنا تخلوا، فسجل أيها الزمن. أهل الفنادق لا عزت فروشهم، يزداد فيهم غباءهم كلما سمنوا. ويقلقون صباحا إنهم رقدوا، ويقلقون مساء إنهم سكنوا. يستنكرون على الشاشات مجزرة، وكلهم بدماها كفه درن. يا تارك الفرض مستغن بنافلة، والله يوم اللقاء لا تشفع السنن. يا تارك الفرض مستغن بنافلة، والله يوم اللقاء لا تشفع السنن. يا شام لو كانت الأحلام توقظنا كنا حلمنا، ولكن كلها دخن. فكان لا بد من حرب نعيد بها عصر النبي وفيها تدرأ الفتن. نريد أن نرجع الدنيا لقبضتنا، أن يعبد الله لا أن يعبد الوثن. نريد أن نرجع الأمجاد دولتها، أيام كنا يدا تنعى بها المحن. أيام إن عارضت صنعاء عارضة، صاحت دمشق وبغداد هنا اليمن. الفرح ما كان لولا قبله حزن، والسر ما طال إلا بعده علن. والطفل مهما له قدمت من أكل، يظل أطيب شيء عنده اللبن. إذا أحنو ومثلي كل ممتهن إلى الزمان الذي ما فيه ممتهن، فكيف أسكن بيتا أطمئن به، وطفلة في بلادي ما لها سكن. وكيف ألتذ أو أهنى بمائدة، ويشتهى في بلادي الخبز والجبن. يا طائرات اقصفي، يا أمة تعظي، يا ساسة استنكروا. يا قوم لا تهنوا، تكفل الله فيكم للنبي، فلا خوف عليكم من الدنيا ولا حزن. الأرض مهما لنا في الغربة اتسعت، يظل أرحم من أرجائها الوطن. قل للطبيب وشمس العمر غاربة، إذا انقضى أجلي ما تنفع الحقن. قل للطبيب وشمس العمر غاربة، إذا انقضى أجلي ما تنفع الحقن. بالله رب السماء والأرض معتصمي، وفيه صبري إليه السر والعلن. ولست أقطع آمالي بثورتنا، لكل وجه قبيح آخر حسن.